السلام عليكم البنات، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين، ما خصكم حتى الخير ان شاء الله. بغيت نشارك معكم التقاليد ديالنا اللي كنديروا في العيد. ضروري يكون عندنا هكا سكسو في الصباح، كيكون عندنا هكا في الدار. المهم عندي هنايا سكسو، وعندي هنايا كما كتشوفوا الملحة والماء والزيت، هادشي اللي كنحتاجو للسكسو. المهم بغيت نشارك معكم الطريقة ديالي. بسم الله. غادي ندير الملحة هي الاولى، وغادي نضيف حتى الزيت عليها كما كتشوفوا الزيت، وغادي نخلطو مزيان نسجمو مع بعضياتو، وعاد غادي نضيف الماء. المهم غادي كما كتشوفوا غادي ندير نسجمو هكا مع بعضياتو. الزيت هو الاول، وعاد كتبقاو تضيفوا الماء. شحال ما عطيتو له الماء شبعوه الماء، ما تخافوش منه، كي باش يخرج لكم سكسو زوين فن. انا كنت كنصور غير بواحد، كنت كنصور بواحد اليد، واليد الاخرى كنت كندير به السكسو. من بعد غادي نشوف شكون اللي يقبض لي الكاميرا باش نصور لكم مزيان ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا الطريقة كندخل فيه مزيان الزيت، هذه هي الطريقة ديالي اللي كندير. ومن بعد نبقى نضيف الماء بشوية بشوية حتى نحصل على اللي بغيت. المهم عندي هنايا سكسو كما كتشوفوا، هذا كنت درت له الماء ما تصورش ليا. من بعد دابا كندير التفويره الاولى كما كتشوفوا، كنشبعوه هكا الماء مزيان، تخلطوه مزيان بالماء. شحال ما عطيتو له الماء باش ما تجيو تسقيو هكا بالحليب. غندير سكسو بالقرعة والحليب باش ما يكون شابع الماء، كيجيكم فن زوين. المهم كما كتشوفوا انا غادي نعطي له بزاف الماء، درت شي كاس ونص ولا جوج كيسان هكاك تقريبا بهاد العبار ديال الكاس. المهم كل واحد على حسب المقدار اللي حطيتو ديال السكسو كما كتشوفوا. المهم غادي ندخلو مزيان مع بعضياتو. المهم حنا ضروري كيكون عندنا هكا في الطبلة في الصباح سكتو. الا ما كانش عندكم هكا في العيد، حنايا بحال ناقص لينا شي حاجة هكا في الدار. المهم كنتمنى يعجبكم الطريقة ديالي. انا كنزيد له الماء، مازال عاد نزيد له شوية عاد الماء. المهم كل واحد طريقته. المهم البنات غادي نخليه يرتاح شوية، ومن بعد على ما وغادي نديرو في الكسكاس ديالي يطيب. كما كتشوفوا شفتوا ارتاح، شتي كي كيجي دغيا كيشرب الماء ديالو، ما تخافوش منه. المهم غنديرو في الكسكاس يطيب على ما طاب ليا شوية الماء، خاطر خليته غير هكاك غير 5 دقائق ولا 10 دقائق هكاك. غادي نديرو دابا في الكسكاس ديالي. ودابا كتعرفوا باش ديروا التفويره الثانية. كتشوفوا الكسكسو بحال من الجناب بحال كيبيوضيه. المهم صافي كديروا باش ديروا التفويره الثانية. ودابا غادي ندير القرعة الحمراء كما كتشوفوا، غادي نضيف عليها السكر، واحد معلقه كبيرة السكر وشوية الملحة. ضروري كتضيفوا السكر والملحه باش يطيب لكم كما كتشوفوا، لان القرعة دغيا كطيب. وغادي ندير السكسو ديالي ندير له الماء عاود كما غادي تشوفوا دابا. المهم كما كتشوفوا السكسو غادي ندير نفورو عاود، كنضيف له الماء لان سخون كما كتشوفوا. المهم غادي نشبعو الماء، شحال ما شبعتو له الماء احسن. باش كيجيكم سكسو زوين كما كتشوفوا، ما كيتعجن ما والو، ما غير زيدوا له الماء، لان مش ما شبعتوا له الماء كيجي زوين سكسو. كما كتشوفوا راه درت تقريبا 2 كيسان ديال الماء من هذاك العبار اللي وريت لكم، ومازال غادي نخلطو بيديا لان سخون بزاف، غادي يدير غير شوية وغادي نخلطو بيديا. المهم كما كتشوفوا الطريقة هذه هي الطريقة ديالي. اللي بغى يدير 2 تفويره ولا 3 تفويرات، لان درت له غير 2 تفويره بارك عليه، normal 3 ولكن غير 2 تفويره بارك عليها. غادي مازال نزيد له الماء. المهم درت 2 كيسان بهذاك العبار. يجي سكسو زوين فن. انا هذه هي الطريقة ديالي اللي كنستعمل. المهم كنتمنى تجربوا هاد الطريقة، راه كتجي يجي سكسو زوين.